السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض مشروب الاوريو، بيتباع في اشهر المحلات باثمان كبيره جدا، لكن احنا هنا هنعمله بطريقه سهله جدا ومن غير مكونات خالص. عندي هنا بسكوت اوريو او بوريو، وعندي كمان مكعبات من التلج وكوبايه من اللبن وصوص الشوكولاته، وده طبعا اختياري. اول حاجه كده نصلي على الرسول، وبعدين نبدا نجيب شفشق الخلاط معانا ونحط فيه مكعبات من التلج كده، وده طبعا يرجع على حسب الكميه اللي انت هتعمليها. انا هنا هعمل مثلا 3 بواكي من البسكوت، هحط عليهم كوبايه من اللبن، وهحط عليهم كمان 4 مكعبات من التلج زي ما احنا شايفين كده، وبعدين اكسر كله في قلب الخلاط. بس ما احاولش انعمه قوي علشان خاطر هو بيبقى اصلا بيبقى يدوب لوحده كده. وعندي كمان بقى باكو كده بسكوت اوريو، كنت راكناه على جنب، هبدا افتفته كده واكسره واحطه على الوش، وبعدين هبدا اقدمه بايس كريم او كريم شانتيه، وده طبعا اختياري للتزيين بس مش اكتر. الايس كريم لما بيدوب كده واحنا بنشرب المشروب ده بيدي طعم جميل جدا. لو ما عندكيش ايس كريم تقدري تقدميه بالكريم شانتيه او تقدميه كده ساده خالص، وبألف هنا وشفا. سهل جدا وبسيط وحاجه منعشه جدا في الحر اللي احنا شايفينه ده. وهننزل عليه كمان بصوص شوكولاته كده، وده طبعا لو انت عندك، ما عندكيش تقدري تعملي صوص الشوكولاته ده في البيت، او تقدري كمان تستغنوا عنه خالص. يا رب يكون الفيديو سهل النهارده وبسيط وعجبكم. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ولايك وشير الفيديو لو الفيديو عجبكم. دمتم في رعايه الله وفضله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.